السلام عليكم، مرحبا شباب، شلونكم حبايب؟ مشتاق لكم والحمد لله والشكر. اخيرا الله وفقنا والحمد لله لقيت شقة بهالمنطقة اللي كنت ادور عليها باول فيديو ذاكرها يمكن، فلقينا بها شقة الحمد لله والشكر، اجرت وكملت. اليوم راح نراويكم الشقة، بس منتظر الولد جايين احمد ويعقوب يريد يشوفون الشقة، وراح انتظرهم بالمحطة بين ما يجون، ووراها نروح للشقة ان شاء الله نشوفها. نلتقي يم الشباب ان شاء الله من يوصلون. ايه وصلوا الشباب احمد ويعقوب، صار لي ساعة انتظرهم بس طلعوا شو اسمه طلعوا جايين غير طريق. شلونك؟ الحمد لله. حياتي، شلونك؟ هلا والعقبة. شلونك؟ مشتاق لك، شلونك حبيبي؟ وذول الشباب وصلوا، ان شاء الله راح نروح نتوجه نشوف الشقة ونراويكم اياها، لان هذا اول فيديو راح ينزل على مود الشقة تشوفوها. نلتقي بالشقه. هذا النهر ما صار. وهذا شارع اللي بيه شقتي. تعالوا خلينا نشوف الشقة وندخل نشوفها من الداخل. تعالوا وياي ابو العقبة، خلينا نشوف هذا الشارع وهسه نراويكم. طبعا امين راح يصير هولندي بعد. بعد يا اخوي. حيصير. بلجيكي اصلي. احنا هاي ناس بنايتنا. فرنسيين. اي هاي البناية ابو عندنا العقبة. مرحبا bonjour، تسمونها؟ موجود. goeiedag اخوي. goeiedag شنو هاي؟ اي اخوي هاي البناية. هاي. هسه نوصل للشقة، ومثل ما تشوفون هاي البناية. هذا الدرج نصعد نلتقي فوق شباب. هاي الشقة راح نفوت نراويكم الشقة. وهاي حبايب قلبي مثل ما تشوفون هاي أول ما فتنا البيت، هذا المطبخ وهذا المنور، هذا اللي فتنا منه، هذا مطبخنا على قد الحال مثل ما يقولون. وهاي الملحقات من المطبخ كلها، وهاي الثلاجة ويا المطبخ أساسية اللي شادها جديدة أبو البيت، شوفوها. وهاي الصالة، هاي الصالة، هاي الصالة، هاي الصالة كبيرة تقريبا 5 ب4. وهذه غرفة النوم، طبعا ما اكو شو اسمه اثاث بعدنا ما مأثث، بس هيك على الخفيف لان ننتظر ال assistant تطلع لي على مود اثث. هاي غرفة النوم، وهذا الحمام داخل الغرفة مثل ما تشوفوا، هذا الحمام المغسلة مثل ما تشوفون. ها طبعا جاي انتظر ال assistant مثل ما تعرفون. هذا الحمام مالنا، وهنا تاخذ دوش، وهنا مغاسل مثل ما تشوفون. واتمنى تعطونا رايكم بالشقه، اذا عجبتكم تعطونا رايكم بالشقه. خلينا نشوف احمد. يعني يقول طق لنا صورة. يعقوب يريد صوره من المطبخ ابو العقبة. هسه بما انه جانا شباب حبايب قلبي، خلينا نسوي لنا فد اكله ناكلها ونطبخ ونكمل ونرجع لكم ان شاء الله. ان شاء الله goodbye وياكم سفره سعيدة. وهذا نكمل العشاء والترتيبات. طبيعي. شغل الزين ابو العقبة جاي صابر بالتليفون، صابر له. طبعا صار لي 3 ايام ما حكي يعني. طبعا صارت قعدتنا بالقاع قعدة عرب، وصار لنا هواي ما قاعدين بالقاع، كلها على الكراسي اخوي. بعد شقه جديدة. وشقة جديدة ما بيها اثاث فاعذرونا. فنتعشى ونرجع لكم. شو تقول لهم انت حكايتك ابو العقب؟ خير بخير. وهذا فيديونا كان لهذا اليوم، انتظرونا فيديو جديد وان شاء الله بقيانا يعني راح نأثث الشقة، اريد اخذ ارائكم واذواقكم. راح نجيب اثاث للمطبخ ونجيب للصالة وان شاء الله غرفة النوم. bye bye، انتظرونا فيديو جديد.